الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الشريط على قناة إدريس مات 2020. نتمنى أن تستفيدوا من جميع الأنشطة والأشرطة التي نقدمها لكم. إذن بالنسبة لهذا الشريط سأقدم فيه لا كوريكسيون ديال لو كونترول نيميرو 1. بالنسبة لهذا الفرض الأول وضعته في القناة لكي يتمرن التلاميذ ويتدرب على الفروض المحروسة التي توضع في القسم. إذن بالنسبة لهذا الدرس فيه 3 ديال الدروس: les opérations sur les nombres décimaux ou les opérations sur les fractions ou les notions géométriques. إذن في هذا الشريط غادي نقدم تصحيح ديال l'exercice numéro 1، la correction ديال l'exercice numéro 1. إذن بالنسبة لهذا الفرض كان على وحتى اللي باقي ما شافوش ممكن يدير واحد التوقف، يوقف الشريط ويجاوب على l'exercice، عاد من بعد ممكن يشوف لا كوريكسيون. إذن بالنسبة للسؤال الأول فيه لا بريوريتي اوبيراتوار، يعني الأسبقية في الحساب. وشفنا في لا لوسون أن كاينين 4 ريغل ديال لا بريوريتي اوبيراتوار. إلا كانت لا ملتيبليكاسيون إلى ديفيزيون إونيكمون، إلا كان لا ديسيون إلى سوستراكسيون إونيكمون، وإلا كان لا ملتيبليكاسيون ولا ديفيزيون ولا سوستراكسيون اش كنديرو، وإلا كانوا لي بارونتيز. الوغ كاينين 2 كا، يعني 2 حالات. الحالة الأولى إما كيكونوا عندنا لي بارونتيز، وهنا راه كنسبقوا لي بارونتيز هما الأولين، إما ما تيكونوش لي بارونتيز وتيكونوا عندنا دي ريغل. إلا كان لا سوستراكسيون ولا ديسيون بوحدهم راه كنديرو دو غوش ا دغوات. إلا كان لا ملتيبليكاسيون ولا ديفيزيون بوحدهم كنديرو دو غوش ا دغوات، يعني اون افيكتيو لو كالكول دو غوش ا دغوات، كنحسبو ولا كنجزو العمليات من اليسار إلى اليمين. وإلا كانت لا ملتيبليكاسيون ولا ديفيزيون أو لا سوستراكسيون أو لا ديسيون، يعني لي 4 اوبيراسيون، هنا كاينه لا بريوريتي ديال لا ملتيبليكاسيون أو لا ديفيزيون، يعني كنسبقوا لا ملتيبليكاسيون أو لا ديفيزيون. وإلا كانوا لي بارونتيز راه هما اللي عندهم لا بريوريتي اوبيراتوار، يعني كنسبقوا لي بارونتيز سو كي اونتر لي بارونتيز. وملي كيكون عندنا بارونتيز وسط بارونتيز ديما كنبداو بلي بلي انتيريور، يعني هادوك اللي كيكونوا لداخل هما الاولين. الو على بركة الله غادي نجاوبوا على التمرين الاول. اذا السؤال الاول: كالكولي لي زيكسبرسيون سويفون. لا بروميير اكسبرسيون، الوغ شوفوا مزيان، عندنا ليكسبرسيون ايسي، عندنا فيه l'addition ou la multiplication. عندنا l'addition ou la multiplication. alors اش غادي نسبقو هنا؟ غادي نسبقو la multiplication. alors غادي نسبقو la multiplication 6 fois 4 هي الاولى. après غادي نحسبو 15 plus le résultat ديال 6 fois 4. alors 6 fois 4 est égal combien? est égal 24. وغنكتبوا هاد 15 ملي ما غاديش نحسبوها غنخليوها بلاصتها. alors غادي نكتبوا égal، وغادي نكتبوا égal 15 plus 24. alors 15 plus 24 هنا راه كتعرفوا العمليه، اللي ما عرفاش غادي يدير 5 plus 4 2 plus 1. alors 9 3 alors 39، وغيكتب 39. دوزو العمليه الثانيه. اذا باينه دابا العمليه الاولى سبقنا لا ملتيبليكاسيون. علاش؟ لان
عندنا لا بريوريتي ديال الضرب هو اللي كنسبقو، وكاينين دي فوت اللي كيديرو لي زيليف كيسبق كيجي ويكتب ا ايتيغال، بحال مثلا كيجي يكتب ا ايتيغال ويدير 6 فوا 4 وكيحسبها هي شحال، هي 24 وكيزيد ليها هذيك 15 بحال هكا وكيدير 39. راه دابا لو ريزلطا فغي، ولكن هاد لا ريداكسيون هاد التحرير ديال الجواب اللي درتو هو اللي ما صحيح. اذا هذا ما خصناش نديرو بحال هكا. اش خصنا نديرو؟ غنكتبو بحال هكا كيفاش كتبنا الجواب. 15 ما غاديش نحسبها، غادي نخليها بلاصتها، ومن بعد غادي ندير 6 فوا 4 غادي نحسب لو ريزلطا ونكتبها تحت منها. ابخي غادي ندير لاديسيون ديال 15 مع 24 وغادي نلقى الجواب. اذا واضح تقريبا هاد الملاحظة، نتمنى انكم تستافدوا منها. Alors on passe à le deuxième. Alors B est égal 66,4 plus 5,6 moins 2,1. Alors ici on a la soustraction et l'addition uniquement. Alors on commence de gauche à droite ou bien on effectue le calcul de gauche à droite. Pourquoi? Parce que la règle l'a dit, dans une expression contenant l'addition et la soustraction uniquement, on effectue le calcul de gauche à droite. صحيح، يعني ملي كيكون عندنا واحد التعبير فيه الجمع والطرح فقط كنبداو من اليسار الى ننجز العمليات من اليسار الى اليمين. اذا 66,4 بلس 5,6 هنا الا ما عرفناش كيفاش نجاوبو، حيت كاينين تلاميذ تيقول لك خصني نستعمل الكالكيلاتريس، راه ماشي بالضروره نستعملو الكالكيلاتريس. غادي نشد 6,4. انا كنعرف نحسب لا سوم ديال لي نومبر ديسيمو. الو غادي ندير الفاصله تحت الفاصله، ها الفاصله اش بقى لي هنا 6 وهنا 5. الو غادي ندير اش عندي انا؟ عندي بلس، اذا غندير بلس 4 بلس 6 هي 10. الو اون كري 0 اون كونسيرف 1، وهاد 1 ممكن نديرو فوق هنا باش ما ننساه. الو 1 بلس 6 7 بلس 5 سي، الو 7 بلس 5 سي 12. لا فيرغيل ممكن نكتبها باش ما ننساها. Alors 6 plus 1, 7 plus 5 c'est 2. Alors on écrit 2 وغادي نكونسيرف 1، وممكن هاد 1 نحطو كيما شفنا هنا. اذا 1 plus 6 7 وغادي نكتب 7. الوغ هاني دابا لقيت الجواب، يعني 66.4 زائد 5.6 هي 72.0 وغنجيو نكتبها هنايا. اذا هادشي غادي نمسحو، وبالتالي دابا انا جاوبت. اذا الجواب ديال العمليه الاولى هي 72.0 وهذيك فاصله صفر ماشي بالضروره نكتبها. اذا ناقص 2.1 نفس العمليه. اذا قبل ما نكتب الجواب دابا، لان هادشي خص التلميذ يتعلم ليه. الا ما تعلمتيش دابا الان انت في الاولى اعدادي تنجز العمليه، راه ابسط شيء غادي دير 72.0 سي با اوبليغاتوار، ولكن باش حيت عندك لا فيرغيل هناك ممكن تديرو. الوغ موان اش 2.1. اذا عمليه الطرح راه خاص لابد تكونوا كتعرفوا تنجز، ماشي بالضروره نستعمل كالكيلاتريس، راه غير كنشد ستيلو وكنشد لو بغويون وكنبدا نحسب. اذا شي حاجه اللي بسيطه اذا كيبقى غير خصني نرد البال للحساب. اذا عندي صفر ناقص واحد ما يمكنش، كنزيدو واحد هنا كتولي 10 وكنديرو واحد هنا. الوغ 10 موان 1 هي 9 ولا فيرغيل تحت لا فيرغيل
2 موان 3 ميمكنش، إذا غادي نعاود نزيد هنا واحد وغادي نزيد واحد هنا. 12 دابا موان 3، 12 موان 3 هي 9. ألوغ و 7 موان 1 هي 6. هاني دابا جاوبت. إذا شي حاجة اللي بسيطة خصني ما نديرش فيها خطأ. هادشي ملي تكون كدوز الفرض قالك الأستاذ ممنوع انتيغدي ليوتيليزاسيون ديال الكالكيلاتريس، إذا راه خصني نتعلم كيفاش نحسب. في طونسيون تدير 72 وتدير 2 تحت 7 و 1 تحت 2. إلا درتي 2 تحت 7 و 1 تحت 2 راه صافي، راه مشيتي، راه خطأ. إذا في الجمع والطرح كنديرو فاصلة تحت الفاصلة. نتمنى أنكم استفدتوا. إذا غادي نكتبو الجواب ثم نمر إلى العملية الأخرى. Alors 99,69,9. L'autre expression C est égal 159 divisé par 3 moins 4 fois 4 plus 10. Alors بالنسبة لهنا غادي نستعمل لا بريوريتي اوبيراتوار. ماشي غير نبدا نحسب وصافي، ولا الحاجة اللي سهلة ليا نبدا، ولكن شي ديزيليف غادي يجي بدا من هنا. الوغ راه الا بديت من هنا راه مشى لك كلشي خطأ. اذا ردوا البال هنا ما نبداش منه. علاش؟ لان اصلا عندي هنا لا ديفيزيون وعندي هنا لا ملتيبليكاسيون، وكنعرفوا حنا في لا ريغل اش عندنا. الا كانت لا ملتيبليكاسيون لا ديفيزيون on commence par la multiplication ou la division. الوغ هنا اول حاجه غادي نبدا بها هي هادي وهادي. هادي لا ديفيزيون ولا ملتيبليكاسيون هما اللي عندهم الاسبقيه ديال لو كالكول. الوغ غادي نبدا بهاد الوغ الا ما عرفت مثلا رجعوا. علاش دابا كنتوقف بحال هكا باش التلميذ يعرف منين جات الحساب. مثلا 159 مقسوم على 3 راه ما غاديش تبقى تعود تشوف فيها وتحط لك الجواب، من غير الا كنتي دماغ يعني كتحسب داكشي مونطالمون ذهنيا. 15 ديفيزي بار 3 5، 9 ديفيزي بار 3 3 ساي 53. هاني لقيت الجواب. ولكن ممكن نديرو طريقه كيفاش لقينا الجواب. اذا 159 مقسومه على 3. اذا كنخوض دو شيفر. علاش خديت دو؟ حيت واحد مقسوم على 3 ما يمكنش. الو غادي نخوض 15 ديفيزي بار 3 5 فوا 3 15. 5 موان 5 0، 1 موان 1 0. الو هنايا 0. غادي ننزل بهاد 5 ça c'est 9 pardon. Alors ça c'est 9. Alors 9 divisé par 3 3. Alors ça c'est 3. 3 fois 3 9. Alors 9 moins 9 c'est 0. ça y est. Alors 53. alors هاي الطريقة كيفاش لقينا 53. نتمنى انكم فهمتوا كيفاش لقينا. اي 4 فوا 4 سي 16. خصك ضروري تكون حافظ جدول الضرب. plus 10. Après on obtient une expression contenant la soustraction et l'addition. كيفاش غادي نحسبوا؟ كاينين دي زيليف اللي غيمشيو وغيحسبوا هاد 16 زائد 10. الا حسبتي 16 زائد 10 مشات لو ريزلطا. علاش؟ لانك ما طبقتيش القاعده. راه القاعده كتقول الا كان الجمع او الطرح كنبداو من اليسار. ها اليسار هو. اذا اليسار هكا هاد لو سونس. اذا ماشي هكا. الا مشيتي في هاد الجهه خطا. اذا غادي نبداو من 53 ناقص 16. نفس العمليه 53 ناقص 16 ما عرفت نحسبها. خصني ندير العمليه 53 ناقص 16. 3 ناقص 6 ما يمكنش. الو غادي ندير 13 وغادي ننزل هنا بواحد. 13 ناقص 6. اذا 13 ناقص 6 هي 7. 5 ناقص 2 هي 3.
5 ناقص 2 3 وغادي نكتب 5 37 زائد 10 باينة 47. إذا كنكتب الجواب مباشرة كتساوي 37 زائد 10 تساوي 47. إذا واضح. نتمنى أنكم استفدتم من هاد العمليات. نمر إلى الإكسبرسيون دي. هنا عندي لا ملتيبليكاسيون و لا ديفيزيون. عندي لا ملتيبليكاسيون و لا ديفيزيون. شفنا في لا ريغل قلنا بأن كنبداو باش من اليسار لليمين ملي كتكون لا ملتيبليكاسيون و لا ديفيزيون uniquement. Alors 5 fois 6 30 divisé par 10 est égal 3. Alors ça c'est plus simple. Passe à l'autre expression. Alors E est égal 37 moins 7 divisé par 3 plus 15 divisé par 5 multiplié par 3. ملي تيكونوا لي كروشي لي بارونتيز اشنو هما لي كروشي؟ لي كروشي هما لي بارونتيز. لي كروشي سو سون دي غروند بارونتيز بحال يعني الدور اللي كيلعبوه لي بارونتيز هما لي كروشي بحال الاقواس هما المعقوفات يعني بحال. الوغ ملي كيكونوا لي كروشي و لي بارونتيز كنبداو بلي بارونتيز اللي كيكونوا لداخل. الوغ 37 موان 7 هي 30 ديفيزي بار 3 هي 10 وغادي نعاود نحسب هاد 15 ديفيزي بار 5. علاش؟ لان كاينه غير لا ملتيبليكاسيون و لا ديسيون. غنسبق لا ديفيزيون باردون. الوغ 15 ديفيزي بار 5 هي 3 وغادي نكتب الوغ 30 ديفيزي بار 3 بلس 3 فوا 3. الوغ ابخي باقي عندي لي كروشي غنسبق لي كروشي. الوغ عندي وسط لي كروشي كاينه لا ديفيزيون لا ديسيون. لا ديفيزيون هي الاولى غادي نسبقها. علاش؟ لان عندها لا بريوريتي اوبيراتوار. اذا 30 ديفيزي بار 3 10 بلس 3 13 فوا 3 39 وغادي نكتب الجواب. نتمنى انكم فهمتوا هادشي اللي كتبت. ندوزو مباشرة للسؤال الثاني. calculer f de deux manières différentes. بالنسبة لهاد السؤال قال لك حسب f بجوج طرق. راه كاينين دي زيليف تيقول لك تيعاود ليهم الاستاذ نفس العملية تيقول لي استاذ راه معاوده جوج المرات. لا ماشي معاوده جوج المرات، هو غير سهل عليك وكتبها جوج المرات باش تحسبها جوج المرات وما تحسبهاش بنفس الطريقة، غتحسبها بطريقتين مختلفتين. اذا الطريقه الاولى غتستعمل فيها واحد التكنيك وطريقه اخرى غتستعمل فيها اوتر تكنيك. ما غاديش تشوف نفس الطريق بحال اللي قالك سير لواحد البلاصه من جوج طرق مختلفه. راه اما تمشي من اليمين وتوصل لديك الطريق ولا تمشي من اليسار وتوصل لديك الطريق. اذا انت غيرتي المسار ديال الذهاب ديالك. اذا باش نجاوبوا على هاد لا كيستيون غادي نستعملوا دو ميثود. لا بروميير ميثود عندنا هاد ليكسبرسيون فيه لا ملتيبليكاسيون ولا ديسيون غادي نحسبوه ديريكتومون، يعني غادي نطبقوا فيه لا بريوريتي اوبيراتوار. 10 فوا 6.5 هي 65 و 10 فوا 7.5 هي 75 وغادي نكتب ونحسب ديريكتومون. 65 بلس 75 هي 140 وغنكتب 140. هاد الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه ما غاديش تجي وتحسب ولا تقول راه بغيت تسبق ديك 6.5 بلس 10 ولا نو يفو شيرشي ان اوتر ميثود. خصك تفكر مزيان وتشوف شي طريقه اخرى اللي اصلا غادي تكونوا قريتوها. بحال مثلا هاد ليكسبرسيون الا تمعنتو فيه مزيان وشفتو مزيان اش غيبان لك؟ غيبان لك كو راه كاينه واحد 10 كتعاود جوج المرات في لو بروميير تيرم في لو دوزيام تيرم، وغادي تسول راسك اش كيتسمى هذاك العدد اللي كيتعاود هنا وهنا؟ يتسمى لو فاكتور كومان. الوغ مني غادي تسمع لو فاكتور كومان مع راساتك غادي تفكر بلا فاكتوريزاسيون ولا بلا ترانسفورماسيون ديال لاديسيون ولا لا سوستراكسيون اون برودوي. الوغ غادي تكتب ديك 10 هي الاولى وغادي تفتح لي بارونتيز وغادي دير 6 بلس 5 بلس 7.5 صاي. الوغ سا سي لا دوزيام manière ou la deuxième méthode. Alors, ici, on peut regarder qu'il y a ici un 10 et ici un 10.
Alors, on écrit 10 multiplié par 6,5 plus 7,5. Alors, on peut effacer ça. Alors, directement, ça c'est 10, facteur 6,5 plus 7,5 est égal 10 fois 14. 10 fois 14 est égal 140. 140. Regardez ici, il y a le même résultat, 140. Faites attention, il y a des élèves qui ont des résultats différents. Tout est non. Calculer f par deux manières, ou deux façons, ou deux méthodes différentes, ça veut dire le même résultat. Le même résultat. Des résultats différents. Alors, ça c'est l'exercice 1. نتمنى انكم استفدتوا مزيان في هذا الاكزرسيس، وما تنساوش تشاركوا هذا الفيديو مع اصحابكم باش يستافدوا. نتمنى لكم التوفيق، ونلتقي في التمرين الثاني ان شاء الله في شريط اخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.